انتبهوا يا بنات، خليكم معي. باقة كوبونات خصم 60% و50% و40%. خليكم معي بالفيديو لأنه هالصفقة ممكن تخلص بسرعة. أول خطوة افتحي حساب شي إن جديد علشان يشتغل الكود معك. بعد هيك حطي الكود بخانة البحث عن المنتجات 9 Y LXE. وبعدها بتطلع لك باقة كوبونات. مدة الكوبونات 24 ساعة. إذا خلصوا ارجعي حطي الكود بخانة البحث عن المنتجات ورح ينزلوا لك مرة تانية. ضيفي الأغراض اللي بدك إياها بالسلة لحد ما توصل قيمة الطلب ل61 دينار بحريني بعد خصم العروض، وبتحصلي خصم 40% والشحن بصير مجاني. وحتى تحسبي قيمة الطلب بتنقصي العروض من سعر الوحدة. سعر الوحدة ناقص العروض ويساوي 61 دينار بحريني. وفيك تدفعي بالفيزا إذا عندك فيزا، أو ممكن تدفعي عند الاستلام إذا ما عندك بطاقة فيزا. وكمان الدفع عند الاستلام بخليكي تتفادي الجمرك. لو حابة تتعلمي كيف تطلعي طلبات شي إن بأعلى خصم وشحن مجاني وبدون جمرك، تابعي قناتي أشرح لك خطوة بخطوة.